في هذا الفيديو غنهضروا على الماتشات ديال الزنقه، هذوك الماتشات اللي كتضحي فيهم برجليك باش تلعب ماتش. دابا فاش كنا صغار كتكون مريح tranquille في داركم، عاصر على سبونج بوب، مشانق مع شفيق، السعادة والحياة السعيده، حتى لواحد اللحظة كتسمع الصوت ديال الكره كتبومبا في الزنقه. بطبيعة الحال الكره ماشي جابولاني، كره ماشي برازوكا، كره ديال 20 درهم، عرفتوها؟ كتكون محببه، كضربك الوجه، كتبقى تشم الريحة ديال الكواتش سقي، تبقى تسمع السم. انت مازال كتفكر في هادشي كامل حتى كتبدا تسمع في الصوت ديال صحابك كيعيطوا لك: والسيمو والسيمو. ويلي، واش هادو ما كيتفرجوش في سبونج بوب شانق على شفيق؟ انت كدير مجهود وكتنوض طل من الشرجم باش تشوف شنو واقع، كتلقى العشران كاملين مجموعين تما، عرفتي كتحس براسك مهم، بلا بيك ما كاين والو. هاد الماتش ضروري خصك تكون فيه انت حاضر، وهما شنو هما باغيين يكملوا بك فرقه، غالبا غتحرس الشبكة ولا غترومبلاسي شي واحد الا كان معطوب ولا شي حاجه. هذه هي الخدمه ديال ناتشو في الرياض. دابا فاش كدير المجهود وكتهبط عندهم غالبا كتبدا التعازيله، وفي هاد التعازيله هادي ضروري ما كيكون واحد الواحد اللي ديما كيتعزل هو الاول. هاد خونا هذا زعما كيكون هو اللي ناضي شوية في الكره هادي، لا انا اللي بغيتو، لا انا اللي بغيتو، المهم كيتقاتلوا عليه. ما بغيتش نصدمكم، ولكن بغيت نقول لكم ان هذا الشخص هذا في الحومه ديالي كنت هو انا. ايه بغيتش نعيق عليكم، ما بغيتش نعيق، ولكن انا كنت هكا، شنو غندير؟ انا عارفكم ما غتيقونيش، غتقولوا هذا طالق علينا ولا شي حاجه. كنتمنى يكون شي واحد من ولاد الحومه القديمة اللي كنت ساكن فيها كيتفرج في هذا الفيديو، هبط اخويا الكومونتيرات وقول لهم الحقيقه. صافي كنتعازلوا، الامور مزيانه، كيبدا الماتش، زعما دراري صغار لاعبين كره في الزنقة عادي جدا. ولكن لا، حنا في المغرب هنا سيداتي ساداتي كيبدا عندك اول مشكل مع البشر. انت باقي صغيور وبداو عندك المشاكل مع البشر. اول مشكل كتلقاه هو: واش غتحيد عليا داك الكره من هنا ولا غنهبط نقطعها؟ حيد راه غنهبط نقولها لامك. فين بغيتيني نلعب؟ انا دري صغير، فين بغيتيني نلعب كره؟ في كامب نو مثلا؟ مشي réservé في برنابيو؟ راه خصني نلعب كره، انا باقي صغير خصني نلعب، صبر عليا، عطيني ساعة ديالي نلعب فيها ونمشي في حالي. وهنا كان وقع لي نيت انا واحد ال plan مع واحد السيده، سيده شريرة نقول لك، ما كتحملناش نلعبوا في الزنقه. انت تجي تلعب في الحومه هي واقفة عليك، واخا قالك تقول لهم اللي كانوا كيلعبوا في الزنقة عيطوا لي في التليفون، تكون في شي بلاصة تجي لينا. المهم ديما هي مشاكل. دابا في القانون الداخلي ديال الكره ديال الزنقة الخارجية شنو كاين؟ الا ديك الكره اللي لاعبين بها طوعات ولا خداها شي واحد قطعها، فاخر واحد قاص داك الكره هو اللي مسؤول عليها. ما تسوقيش، حضرها، دير شي حل، الدراري كيتسناو خصك تجيب لهم كره. ومن الحظ ديالي انا بطبيعة الحال في ذاك النهار غادي نكون انا اخر واحد كيقيس الكره، وغادي الكره في الاتجاه ديال هاد السيدة، يعني غتشدها رحم الله الفقيد، مشات كره، كره كتبان ليا غادا قاصدها نيشان، يعني غادا غتحنى غادي تشدها بيديها، مشات. دابا شنو غادي يوقع في اللقطة؟ دابا اللقطة اللي الكره غادية في الجهة ديالها وهي بغات تحنى بالزربه تخطفها ليه بالزربه، بغات تخطفها وتهبط تشدها بيديها، ولكن اللقطة اللي غادي تهبط هي تبغي تشدها بيديها، انا غنخطف عليها برجلي. عرفتي بحال ديك اللقطة ديال ميسي مع كارفاخال في داك الكلاسيكو ديال 3-2، بحال هكا مشات خطفت لها كره من قدامها غتجي على وجهها وغتجي على وجهها، عرفتي تجرحات من وجهها. ما فهمتش انا ال plan كيفاش وقع بالزربه، انا تخلعت هزيت كره ضربتها بواحد الجريه عالمية، ما بقاوش شافوني في الحومه. صافي موراها تبعوني الدراري تا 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 تا. ولكن ال plan عرفتي شنو هو؟ ال plan هو ان هاد السيدة هادي ما عرفتش شكون اللي طيعها، بكثرة ما هي كانت مركزه على كره تشد داك الكره، ما عرفتش شنو كتودي لها، الطاقة السلبية كتخويها في داك الكره، ما عرفتش شكون اللي كان جاي عندها، شكون اللي طير ليها كره. حيت انا ما جاتني لا تبريه للدار، ما وصلوني مشاكل ما والو، ويمكن لحد الان باقا ما عارفاش شكون اللي طيح على وجهها. بغيت نقول لها المهم لا وصلك هذا الفيديو هذا وتفكرتي هذه اللقطة هذه، فراه انا اللي وقع لي معاك ال plan، المسامحة واخا تاتي دوزتي علينا المسامحة. واش نتوما خليو الشباب يلعبوا، خليو الدراري الصغار يلعبوا، راه هو الدري صغير خاصو يلعب، فين غادي يلعب؟ فين؟ الحومه هي الملجا الوحيد ديالو. مازال دابا نقدروا نقولوا دابا تصايبوا تيرانات، داروا لنا تيرانات synthétique، gazon اصطناعي، ولينا كنمشيو نقصروا فيهم. ديك الوقيته ما كانش، كان قليل، كان واحد البلاصة سميتها الفضاء هي اللي كنطلعوا ليها، كانوا كيكونوا فيها الدراري كبار، حنا الصغار فينا نلعبوا والله اعلم. واصلا انت دري صغير ما كتخليكش امك تمشي شي بلاصة بعيدة، يعني مشيتي شي بلاصة بعيدة راه كترجع كتاكل قتله ديال العصا. اليوم اجي بحال بنتي ليا باقي ما درتيش like، ما درتيش subscribe، باغي تسلك لي يماك. حشومه حشومه صاحبي، توصل معايا حتى لهاد اللقطة هادي وما ديرش like، ما جاتش.